ومن هذا المنبر ثاني أدعو إلى كل رجل حر، إلى كل محام يدافع عن الحق أن يتصل بنا. هذه هي، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اقسم بالله سيدي المحترم، انا بصفتي محامي راه عندي واحد 6 ايام ولا وانا غير واقف في لابوست، والله حتى حكموني البواسر حكموني من تحت. البواسر راني نقول لك ناضوا لي، وانا غير نتواقف باش نتسناك تحل عليا ونروح نجيب شويه مصروف لاهلي. بصح بهذا الرغم والله غير راني واقف معاك نورمال، تستاهل. السلام عليكم خوتي، نخليكم مع هذا الفيديو شوفوه تاع السيد اللي الموظف تاع البريد اللي زعكوه، وشوفوا يعني كيفاش الانسان من يتسرع ويلعبها يدي لك دور تاع الدور البطولي وكذا، بطريقه كيما شفناها كيفاش يهضر مع الوزير بزاف، يعني لصقوا له بزاف تهم اللي هي سيفري يعني حقيقيه. وشفنا هذاك الفيديو، غير ذاك الفيديو اللي كان مع الوزير يكفي. اذا نخليكم مع الفيديو وشوفوا التناقض والتضارب في الكلام. يعني دروك راه هو يعيط للشعب، يعني دروك يعيط للشعب باش يدعموه، وهو في نفس الوقت اللي كان يدعو باش يغلق البيبان نتاع البريد في وجه الشعب، يغلق البيبان في وجه الشعب. وثاني يقول كان لازم علينا اننا نغلقوا في رمضان باش نضربوا المسؤول ولا نلفتوا الانتباه المسؤول. واش على مصلحه الشعب؟ سمعوا خوتي. الحق درك للمكتب وتحصلت على اوليك قرار بالفصل. القرار في الفصل هذا مبني على احداث خاطئه. اولا انه يقول بسبب التحريض على الفوضى. نتحدى اي انسان في مواقع التواصل الاجتماعي عامه وفي الصفحه ديالي يجيب لي منشور واحد درت فيه التحريض على الاضراب. عندي بعض الاخوه هنايا راح يشاهدوا بالليك انا كنت ضد الكيفيه اللي راح نقوموا بها في الاضراب هذا، لانه علاش احنا كنا نحوسوا على الحلول الدائمه، والاضراب في حد ذاته حل مؤقت. يعني واش هو الاضراب؟ الاضراب الناس تقوم بالاضراب هذايا ومن بعد ذاك يتصلوا برب العمل ديالهم ويتفقوا كذا، الناس تعاود تولي. هذه حلول مؤقته. احنا لا احنا كنا نحوسوا على الحلول اللي راح تدوم. اولا هذه راه مغالطه كبيره، يعني كيفاش انت لما نحن على حسب الاضراب المؤقت ولا الاهداف المؤقته، بل حنا على الاهداف اللي هي زعما ابديه، ولا ما تقدرش تمشي هكا. نو، يستحيل. لازم نقولوا عام ولا عامين، لازم كذا يكون اضراب، لازم تكون كاينه متطلبات، الطلبات تاعكم واش هي، ربما كاين ناس يطالبوا بزياده الى اخره. اذا لا يوجد حلول دائمه في جميع القطاعات، لا يوجد، ما كانش حاجه اسمها حلول دائمه. لابد عام عامين 3 4 سنين تتغير الاوضاع وتطالب اشياء اكثر. اذا هنا راك تحاول تغلط في الناس. وفيما يخص الفوضى، يعني كانت فوضى في المكان اللي كنت تشتغل فيه نتايا، طريقه الكلام تاعك، عرقله السير تاع المؤسسه، تتكلم باسم هذوك الناس. وسقس السيد الوزير على ان هل انت المكلف، وقلت باللي انا هو الانسان المكلف. وزيد على هذاك الكلام اللي كنت تقوله اكثر يعني تاع الوقاحه، حتى في الطريقه لما حاول ان السيد الوزير يتلمسك يعني تجبد له فيده نورمال. انا تربيت الاخلاقي ما نوعدش الناس وما نكذبش عليهم، قلنا حاجه اللي نقدروا عليها. اسمح لي سيدي الوزير. لا اسمح لي، اسمع. لا باش ما تهربليش على السوق. لا انا هربتش. لا تهرب لي. لا تهرب لي على السوق. جاوبني على السؤال تاعي ومن بعد فالكل يشهد باللي انايا ماشي كنت ضد الاضراب كمضمون، ولكن كشكل. الاضراب كنا حابين ننظموه. وتشوفوا يعني المؤشرات اللي كانت من قبل، علاش انا قلت لهم شي مؤشرات كانت توحي كاع باللي راح ندخلوا في الاضراب، والاضراب هذا راح يزيد يتصاعد. علاش؟ ما كانش عنده قياده هي اللي قامت بهذا الاضراب. ولكن الطبيعه القواعد الفيزيائيه واش تقول باللي الضغط يولد الانفجار. واو، هذا نفاق. يعني السيد يقول لكم ما كانش يعني اورغانيزي، يعني الضغط يولد الانفجار. يعني ضربه واحده العمال والموظفين تاع البريد اللي موجودين في النعامه، واللي موجودين في البيض، اللي موجودين في الجلفه، واللي موجودين في الجي، واللي موجودين في بشار، اللي موجودين في تمراس، واللي موجودين ضربه واحده مساكين كانوا راقدين، كل جاتهم هذيك الاخرى غدوه ندخلوا في اضراب. يعني الضغط يولد الانفجار. يعني ما جاش ديكالاج، ولا كاين اللي جا قبل رمضان، ولا اللي من بعد رمضان، ولا في نص رمضان، ولا اللي في العشيه، يعني في نهار واحد. اذا منظمه كما يجب. هذا كذب. هل نهار كي جا المسؤول لقى الناس يعملوا
وانايا كي دخل هو قلت لهم نوضوا ما تخدموش وكذا، ودخلت فيه يعني رحت ليه باش نتحاور معاه، ولا طلبت باش نتحاور معاه. هو كي جا لقاها فوضى، ومن قبل كانت فوضى بارتو. نزيد نمدكم دليل تانيك، لو كنا من المحرضين نورمالمون هذاك اليوم نكون انا على 8 هنايا. سي با نورمال، يعني انايا نقول للناس روحوا ديروا لاكراب، ومن بعد كنت جينايا على 11 ونص تاع النهار، وكاين لي كاميرات سيرفايونس يشاهدوا بهذاك النهار جيت على 11. رايحين صحابي رايحين يدوروا عليا، يقول لي كيفاش انت اللي زعما اللي درت لنا هاد الحراره تاع الاضراب من بعد جا على 11. لا بروف باللي انا جيت على 11، ونهار كي جيت كان الممثل تاع الوزير هنايا. اصبر، انت جيت على 11، يعني جيت على 11 والجماعه القصه يدخلوا 8 9. يعني انت دليل على انك ما كنت فاهم والو، بصح علاه جاي على 11؟ يعني علاه جاي على 11؟ ولا انت تخدم قيس 11؟ ما تخدم قيس 11 صح؟ يعني راك تقول باللي جيت روطار ولا جيت متاخر قيس 11 لانك تعرف باللي كاين اضراب بكل بساطه، لانك تعلم انه هنالك اضراب في حاله ما كان وزير جاء او اي مسؤول راح يتصلوا بك الناس، فمن مجال جيت تكسل حتى ل 11. هذا دليل على انك ماكش تخدم خدمتك نورمالمون، تكون قيس 8 ولا 9 ولا قيس راهم يحلوا. هذا هو. وثاني راك تقول فوضى، سمعتك تقول فوضى قبل ما يجي الوزير كانت الفوضى وكنا في الفوضى. اذا حتى الدعوه اللي راها ذكرها لوجيك ونورمالمون كتندير على كاع الجماعه اللي كانوا حاضرين تما. زيد ثاني كاين حاجه واحده اخرى، كي ضربونا بالمواطنين، علاش هادو عمال بارد ما عندهمش في العائله دي روتريتي، شاك فامي فيها ان روتريتي، وعمال بريد الجزائر ما جاوش من السما ثاني كوما راهم من الشعب، ومالهم ثاني رايحين يتقاشوا، يعني العائلات ديالهم ثاني يخرجوا ما يلقاوش دراهم. سمعتوا واش راني نسمع؟ قال لك ضربتونا بالمواطنين، يعني الوزاره والسلطه، كيما ديك العقليه اللي كنت نهضر انا دائما، كي تكون رايح للطواليت تفسى على صابونه طيح، فماشي الصابونه نو، هذاك تبون هو اللي حرش الصابونه عليك، فوالا. يعني ضربتونا بالمواطنين، نيشان عندك الحق، باسكو في اول يوم من رمضان الوزير كاع دار على لي زالجيريان، دار يطبطب عليهم، السلام عليكم راهم داروا اضراب، روحوا خرجوا واش هذا؟ يعني ما هذا الغباء؟ لوجيك المواطن جاي يخرج دراهم مسحق الدراهم، واش دخل ضربتونا بالمواطن؟ نو، راك انت ضربت المواطن، فالمواطن ما لقاش دراهم هو اللي راهي قاسي. وما دامك تقول باللي نحن موظفين، نحن مواطنين وكاع عندنا ناس تاني في لافامي تاعنا موظفين ويسحقوا الدراهم، اذا انتم فاهم، ولكن تدخل في اضراب، كل حجج تاعك ما كان حاله. زيد حاجه ثالثه، كيقولوا الناس علاش جا الاضراب في هذه المرحله بالذات، جات فيها الظروف، يعني اخترتوا رمضان. شوف يعني الاضراب في حد ذاته لو كان يكون في الاتساع ما عنده حتى قيمه. يعني تخيلوا لو كان داروا الاضراب في الصيف، الناس راهي اون فاكونس وماشي وقت تاع لي فيرمون، واش راح نديروا؟ لازم تكون حاجه اللي تقدر تضغط عليها على رب العمل. الله يرحم ذاك الفم. اذا انت بلسانك غير دروك نفيت الهضره نتاع قبيل، قلت على ان لازم نستغلوا الوضع، يعني في وقت مزير وكل شيء باش يسمعوا لينا وكاع، يعني لازم باش يسمعوا لينا في هذا الوقت تاع رمضان، يعني الفيرمون وكل شيء كاين يعني انت حبيت مصالح، انك تروندي مصالح ومتطلبات نتاع افراد اللي تعدوا بالاصابع مقابل تضحيه وتدمر ناس اللي ما يقدروش يفطروا هما وعائلاتهم، ما يقدروش يصرفوا على عائلاتهم لانك ما فتحتش المكاتب باش يخرجوا دراهمهم، تدفعهم على انهم يجوعوا ويقدروا يدخلوا في الكريدي ويقدروا حتى يسرقوا. اذا اي مواطن ما قدرش يخرج دراهم يروح يسرق فهو راه معذور، وانت هو السبب يا سيدي المحترم. ومن هذا المنبر ثاني ادعو الى كل رجل حر، الى كل محام يدافع عن الحق ان يتصل بنا. هذه هي، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اقسم بالله سيدي المحترم انا بصفتي محامي راه عندي واحد 6 ايام ولا وانا غير واقف في لابوست، والله حتى حكموني البواسر حكموني من تحت، البواسر راني نقول لك ناضولي، وانا غير نتواقف باش نتسناك تحل عليا ونروح نجيب شويه مصروف لاهلي. بصح بهذا الرغم والله غير راني واقف معاك نورمال، تستاهل، لان ماشي نتايا، لان الطبيعه والميتافيزيقيه والسمش ودوران الارض كما كنت تقول يعني جات غير هكا، ماهوش اضراب منظم، لا غير الطبيعه وكل شيء، فاحدث واحد الضغط في عقولنا، وكانت هنالك تسريبات على المستوى الدماغ والى اخره، حتى الرجلين وطلعت هكا، يعني فيها شي صوالح ما نقدرش نحكيها لك، واحد الصوالح يعني سيونتيفيك هي اللي خلت كاع الناس يديروا لاكل، لكن نوقف معك والله حتى ناضوا لي البواسر، لكن راني معك. شفت كيفاه؟
الشعب الناس ملاح صح، تحتاجها كي تبغي تحتاجها، لكن كي تبغي باش يزيدوك 100,000 ولا 200,000 نورمال تبلع في وجه عادي. الله يعطينا وجوهكم. السلام عليكم.